السلام عليكم معكم توفيق من الهضره. رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا لا نوسيون دو كوا دو لا ميديان. الوغ لا ميديان كذلك تعتبر من لي زانديكاتور دو لا توندونس سنترال ولا دو بوزيسيون. دونك عندنا 3 indicateurs de tendance centrale. عندنا ce qu'on appelle la moyenne وعندنا كذلك la médiane وعندنا troisièmement ce qu'on appelle عندنا la moyenne, la médiane et le monde. Donc on a 3 indicateurs بالنسبة la tendance centrale ou la de position. Donc, pour comprendre la notion de la médiane, on va voir la définition. Alors, définition pour la médiane, tout simplement, la médiane, c'est la variable qui partage la série à deux effectifs égaux. C'est-à-dire la médiane, c'est le moteur réel qui ressemble à la série statistique, elle a juste des séries. Donc, 50% supérieur ou 50% inférieur. Donc, la médiane, c'est qui le milieu. Alors, 50% supérieur à la variable qui la variable. و 50% عندهم inférieur بالنسبه لديك لا فاريابل اللي خدامين عليها. دونك غنشوف لكم جوج لي كا، عندنا لو كا ديسكري وعندنا لو كا كونتينيو. هاد ان اس سي اي كيبني كروسون ما حاسبيناش، دونك نتوما خصكم تحسبوها. ولا ان اس سي اي كي بيضا ان اس سي اي ان اي سي سي هاد ان سي سي كتعني لي زيفيكتيف كيمولي كروسون دونك لي زيفيكتيف كيمولي كروسون. Ok, donc NACC, donc NACC, donc les effectifs cumulés croissants. Donc, on double le cas discret, on a ouvert le cas continu. Alors, أول حاجة شنو خصك ديرها هي أنك تحسب هذا الرابور ديال 1 sur 2, c'est-à-dire le grand N l'effectif total divisé par 2. L'effectif total هو 15 على 2 هي 7.5. دونك هذيك 7.5 غتقلب عليها فين داخله في لي زيفيكتيف كيمولي كروسون. لي زيفيكتيف كيمولي كروسون هما اللي ديجا حسبنا هنايا. كيفاش كنحسبوهم؟ دونك الاولاني كنحط هاد لو شيفر، الثاني كندير هذا زائد هذا كنحطو هنا، الثالث كندير هذا زائد هذا كنحطو هنا، والاخر كندير هذا زائد هذا كنحطو هنا. يا سيدي زيد ممكن نبقاو نكملو كروسون، يعني كنبقاو نزيدو اون تاع لي زيفيكتيف. دونك كنقلبو في ان اي كيمولي كروسون، الان اي كيمولي كروسون ها هي. دونك فين جات؟ هاد 7.5 فين جات؟ جات في لاكاز اللي عندنا هنا، يعني كتشوفوها فين داخله بالضبط. في يعني شنو هو الشيء اللي كيتضمن هذا الفالور خرجت لينا. دونك الشيء اللي كيتضمن هذا الفالور هو 8. دونك كتجيني حتى كتمشي للاكس اللي عندك فيه اوتوماتيكمون لي موداليتي وكتاخذ لا ميديان ديالك. دونك اوتوماتيكمون لا ميديان هي 4. alors لا ميديان ولا موين ولو مود كلهم تيخرجوا لنا في لي زيكس، ما كيخرجوا لنا في لي زيفيكتيف، ما كيخرجوش لنا فاش في الان، كيخرجوا لنا في لي زيكس. اوكي دونك هادشي بالنسبه للكا ديسكريت. ندوزو على الكا كونتينيو. Alors le cas continu كذلك هاد لا كولون ديال لي زيفيكتيف كيمولي ما عندكمش نتوما خصكم تحسبوها كذلك لا ميم شوز. دونك هنا كنحطو البروميير شيفر اللي هو 2، هنا 2 بلس 4 ça fait 6، هنا 6 بلس 5 ça fait 11، 11 بلس 6 ça fait 17. لا ميم بروسيدور. اول حاجه شنو كديروا؟ كتحسبوا 1 sur 2. دونك 1 sur 2 هي 17 على 2 هي شحال؟ هي 8.5. دونك كنحسب هذا الشيفر اللي هو 8.5 وكنقلب كذلك كوم ايطاب الثانيه كنقلب في لي زيفيكتيف كيمولي كروسون، الان اي كيمولي كروسون، وكنشوف شنو هو العدد اللي كيتضمن ديك لا فالور، يعني شنو هو العدد اللي كيحتوي على ديك القيمه اللي خرجت لي انا. غنقلب هنا غنلقاها فين داخله ب 11. الوغ ملي كنلقى هذا الشيء هذا هو كنجي ديريكتومون كنشوف لاكس ديال لي زيكس وكنلقى سكون ابل لا كلاس ميديان. دونك هاد لا كلاس اللي كاين سكون ابل لا كلاس ميديان ها هي لقينا هنايا باغ لا سويت. دونك يعني هذا هو يعني لوبجيكتيف باش نقلبوا لي زيفيكتيف كيمولي كروسون باش كنلقاو لا كلاس ميديان، وهذيك لا كلاس ميديان هي اللي كتبازا عليها باش كتعطينا لو كالكول ديال لا ميديان. الوغ ملي كتلقى لا كلاس ميديان تو سامبلومون اللي هي سي سويت كتجي وكتيلابوغي هاد لا فورمول دو كالكول اللي غادي تحسب بها لا ميديان. الوغ تو سامبلومون لا ميديان شنو كتساوي باغ فورمول؟ سي اكس انفيريور سيتادير لا بارن inférieur de l'intervalle القيمة الصغيرة اللي هي 6 زائد لامبليتود هو القيمة الكبيرة ناقص القيمة الصغيرة ديال داك المجال، العامل 1 sur 2 اللي ديجا حسبتي ناقص ان اس سي كيمولي كروسون موان 1. يعني هذيك اللي لقيتيها داخلة يعني كتضمن هاد لو شيء خصو خذ اللي قبل منها. حنا هاد التيميونسيون لقينا داخلة في 11، دونك كناخذ اللي قبل منها اللي هي شحال؟ هي 6 ونحطوها هنايا. اوكي ديفيزي باغ الان اي. دونك هاد التيميونسيون لقينا داخله في 11 كنشوف ديريكتومون شحال الان اي هو 5. اوكي فوالا دونك التطبيق عددي اكس انفيرور هي 6 ها هي، امبليتود هو 8 ناقص 2 هي 8 بلوتو 8 ناقص 6 هي 2، والان سور 2 اللي هي ديجا حسبناها عطاتنا 8.5، والان كيمولي كروسون موان 1 اللي قبل من ديك اللي لقينا فيها 8.5 دونك هي 6 عوضت هنايا ديفيزي باغ الان اي ديال ديك لا كلاس اللي هي 5.
اي فوالا وكتحسبوا لو برينسيپ ديالكم وكتخرجوا لا نوسيون دو لا ميديان. بالنسبه للانتربريتاسيون باغ اكزومبل خرجت لنا باغ اكزومبل لا ميديان اتاكال باغ اكزومبل 15 غنخدم على لي نوت خدامين على لا فاريابل ديال لي نوت. Alors je vais vous montrer de commentaires. On vous comme quoi il y a 50% des étudiants qui ont une note supérieure à 15 et il y a 50% des étudiants qui ont une note inférieure à 15. Donc il y a 50% qui ont une note supérieure à 15 et 50% l'autre ont une note inférieure à 15. يعني 50% أكبر من ديك الفاريابل أكبر من ديك القيمة بلوتو اللي خدمنا عليها واللي خرجت لينا باغ لا سويت و 50% عندهم انفيريور من ديك القيمة. Alors كنتمنى هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منها لو ماكسيموم. دونك ما تنساوش كيف ما العاده بارطاجيو مع الاخوان ديالكم ديروا سبسكرايب ولا يوفقوا الجميع.